دخلت لل chambre لقيت الرؤية ضبابية، حيت perception ديالكم مريضة. درت analyse للواقع، لقيتكم غير copies في نسخة قديمة وجديدة. انا le sujet وانتوما غير objet، structure هشيشة. 6RF كيرسم destiny وانتوما في chaos عايشين العيشة. سلمت على l'aliénation فاش شفتكم تابعين l'illusion ديال الشهرة. بعتوا l'authenticité على قبل le paraître وطفيتو ديك الجمرة. كلاشيتكم individuellement وجمعتكم في album d'échantillons. في suprématie ما كاينش بلاصة ال médiocrité ولا ال simulation. درت معاكم rupture épistémologique، قطعت الحبل مع التفكير السطحي. logique ديالي infaillible وكلامي philosophique، ماشي غير ربحي. حاولتو décoder المعاني ولقيتو ريوسكم في impasse مسدود. انا l'absolu فهاد ال système وانتوما غير relatif بلا حدود. سوسيولوجي ديال ال power، انا اللي شاد l'hégémonie، نتوما غير subalternes كتسناو la validation من عيني. كلاشيت l'ego ديالكم وهرست ال piédestal اللي بنيتو. Final chapter، كل واحد فيكم غير the bitter truth اللي جنيتو. درتو reproduction sociale للفشل وبغيتو تفرضو norme. انا جيتك anomalie باش نغير the shape and the form. كلماتي conceptuelles، تقراوها ف amphi وتبقاو حيرين. Suprématie هي the verdict وال fake يبقاو غير صابرين. مارست عليكم violence symbolique بال syntaxe قوية ومرزنا، حيت les beats ديالكم défaillants وعقولكم بكليشي مسرطنا. كل track كان dissection للجثة الفكرية اللي كتدعي القوة. RF هو the surgeon، كيدخل ال corps وكيخرج ال pur. هذا le conflit des classes بين l'excellence وال néant. درت ال synthèse لكل كلاشات وخرجت ديك truth لادهان. Dialectique ديالي صعبة، thèse و antithèse في كل سطر. انا the synthesis النهائية اللي غتخليكم out of order. عايشين في post-modernité والكل باغي يكون icône بلا ساس. كلامكم superficiel بحال consommation في espace بلا ناس. جمعتكم في ال suprématie باش ندير ليكم archivage في story. 6RF هو the masterpiece وانتوما غير side story. L'éthique ديال هاد ال game تفرضات ب autorité ديالي. حطيت les critères وجيت نصفي the weak من خيالي. كل clash كان leçon في moralité اللي فكتوها في الرو. دابا the curtain falls و 6RF كيبقى هو اللور. ختم apothéose هاد ال album، legacy للاجيال. درستو the impact ولقيتو باللي 6RF كثر الاغلال. من intro ل outro c'est هذا كان the only goal. Suprématie تمت والان silence every soul.